انا اللي كنطلب يرحموني ومعذبه ومكربسه حياتي كلها. كان عندي تخوى عليا كلشي، كان با الله يرحمو هو اللي كان كيعقب عليا. ملي دارت با مبقى كيعرفني حتى واحد، لا ام لا خوت لا والو، وانا عايشه انا وبنتي. دابا بغات بنتي تخوى عليا دارو. كنت وانا صغير داو ليا كلشي، مبقيت يرحمني حتى واحد، لا صحابات لا والو. نادي بغيت نوض لقيت راسي مكربسه ما كنوضش. كتجيبو ليا بنتي عندها 7 سنين عايشه انا وياها، الجيران هما اللي كيشقاو ليا وكيوكلوا ليا بنتي. ما كنلقى حتى درهم ديال الخبز باش كنوكل بنتي، كلشي تخوى عليا. كنطلب مني كنطالبو من هاد السيده غير شي محسن يطلع ولا شي اي واحد ما يعطيونا ما والو. بغينا غير نهزوها، حنا غير جيرانها، ما حنا غير قراب ليها. بغينا غير يهزوها ويشوفوا لها شنو عندها من داكشي، حيت هادشي اللي عندها ما حتى هو غادي كيكبر شي نهار تقدر تفرقع مسكينه. ناموسينا ما دورناش بالليل ما كدورش، كتمشي حنا راه جيرانها. حنا كنعاودو نقولها حنا غير جيرانها ما قدرناش نتخلاو عليها. علاش حتى الظروف اللي كتعيش فيها ما كتسمحش لينا نتخلاو عليها فيها. حنا كنطالبوا من الناس اللي بغا يشوف فيها يجي عندها ويهزها ويديها يدير لها شي شحال يشوف لينا شنو عندها. هادشي اللي كنطالبوا من المحسنين، وهي راه تكمل لك كما خويا بنادم. وما كاين لا حل لا رحيم والو، بحال مقطوعه من شجره عند الله سبحانه وتعالى. إلا كانوا الناس يشوفوا بحالي ويشوفوا في حالي على قبل ديك البنيه اللي مبغيتش نخليها تضيع عليا ورايا تبقى يتيمه، شي نهار غادي تفرقع عليا الكرشي ولا ما درت لها ما كنرتاحش فيها، بحال هي كتكبر ليا ما كنعس لا ليل لا نهار. كنطلب منكم الله تشوفوا من حالي، هادشي اللي كنطلب. وشنو تقولي للمحسنين اللي عاونوا كيتصلوا بك؟ شنو تقولي لهم؟ الله يكثر خيرهم، الله يحفظهم، الله يعطيهم ويطول من حالهم. هادشي اللي كنطلب. انا كنطلب من المحسنين يدوا لي السبيطار يحيدوا لي هادشي اللي في الكرشي، هادشي اللي كنطلب. الله يجازيكم بالخير. ما بقيتيش كتقديش وقتين حتى شي حاجه؟ ما كنقدرش نوقف لا والو. والله ما كانوش هاد الناس معاك في الدار شنو كدير؟ كتجي بنتي هي اللي كتهزني وعند الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي كنطلب. واخا عندك نمرة تليفون؟ عندي. قولي لي نمرة التليفون. 07 59 33 2. عاوديها. 07 59 33 2. واخا شي كلمة أخيرة شنو تقولي للمحسنين؟ كنطلب من الله تشوفوا من حالي على قبل كتر خيركم على قبل ديك البنية باش نبقى عايشة عليها. هادشي اللي كنطلب. راني مكربسة بزاف، ما كنوض ما كندير حتى حاجة، كنبقى باقا في بلاصتي. كيعطيو عليا الجيران كيجيبو ليا من ناكل انا وبنتي، حتى من باها تخوى علينا، مبقى حتى واحد كيعرفني. حتى من الكتوبة ديال الأدوات عطاهم لينا واحد السيد حدايا عندو مكتبة هو اللي شرا ليا الكتوبة ليها، كون ما شراش ليا الكتوبة كون بنتي ضايعة ليا بلا قراية. أنا واش كنتربحو ليا ماما ياكم ما تشكينات ما تنغنبرك ولا ما تنغنبرك ما ناكل ما نشرب.